المؤمنين ويوم يقوم الحساب اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا اللهم من أحيته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفاه على الإيمان اللهم جابئين وجعلنا من المتطهرين وجعلنا من عبادك الصالحين وجعلنا من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون واستغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم ربنا من فاكتبنا مع الشاهدين لا يكلف الله نفسا الا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم أجرنا من النار اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر وكل عذاب الحشر وكل عذاب الميزان وكل عذاب سكرة الموت رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك اللهم إني على ذكرك وشكرك حسن عبادك اللهم اغفر لي وارحمني وهدني وارزقني وعافني لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم إنك عفو تحب كريم عفو فاعف عني سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين اللهم رب زدني علما لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونطلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان اللهم بلغنا ليلة القدر اللهم بلغنا حج أكبر اللهم إنا لم نتقي ما إماما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلى الله تعالى على خلقه نور يشه محمد وآله وصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين